يا صباح الخير، انا مريم موزة ودي قناتي. لو انتوا اول مره تشوفوني اهلا وسهلا بيكم، منورين الدنيا كلها. متنسوش تعملوا لي لايك، شير، سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي الجديده. اما لو انتوا اصلا من المتابعين عندي فانتوا منورين الدنيا كلها. فيديو النهارده هو ببساطه ان انا كنت قاعده بقلب على التيك توك، وبعدين لقيت فيديو طلع لي بيقول لي ان الحب والشخص اللي بيحب هو الشخص اللي بيقدم كل حاجة قدامه، اللي هو اللي بيحبه. بيقدم له كل حاجة، بيقدم له راحته، بيقدم له اللي هو نفسه فيه، بيقدم له احتياجه، بيقدم كل حاجة، ومقابل ده ما بينتظرش أي حاجة. وبصراحة إن الموضوع خلاني إن أنا أفكر في فكرة الفيديو ده، هل إحنا فعلا لما بنحب بنعمل كده؟ والحقيقة إنه انا بس عايزه منك دلوقتي تجيبي ورقه وقلم وتبتدي تكتبي مين الناس اللي في الدوائر اللي في حياتك. يعني اول دايره صغيره هتكتبي فيها بابا وماما واخواتي، وبعدين الدايره الاكبر هي اللي فيها الشخص اللي انت بتحبيه، اصحابك، وبعدين الدايره الاكبر اللي هي العيله والناس البعيده عنك شويه، او لو انت الناس اللي هم عيلتك فهم اقرب من اصدقائك فممكن تكتبيها وتبتدي تشوفي انت بتتعاملي مع الناس ازاي. هل انت بتقدمي لبابا وماما كل حاجه هم بيطلبوها حتى لو هتيجي على حساب راحتك، انبساطك وصحتك؟ بصراحة أنا عملت الإحصائية دي على نفسي ولقيت لا، أنا ما بقدمش لأهلي ده بالنسبة لعيلتي أنا. ممكن أنت عيلتك تكون حاجة تانية، إن أنت بتحاولي على قد ما تقدري إن أنت تراضيهم. فالدوائر دي أنت لازم تشوفي أنت بتقدمي لكل حد فيهم إيه. هل أنت بتقدمي كده لأهلك؟ هل بتقدمي ده لأصحابك؟ هل بتقدمي ده للشخص اللي انت بتحبيه؟ هل بتقدمي ده لعيلتك؟ ايا كان الدوائر دي كلها انا مش هاخد منهم غير اتنين بس، هم أصدقائك والشخص اللي انت بتحبيه، لأن الاتنين هم الأهم في حياة أي بنت من سن ال 12 لسن ال 30 مثلا. فأنا هتكلم الأول على إن انت بتحبي واحدة صاحبتك، وهتكلم عن نفسي. أنا مريم وأنا بحب واحدة صاحبتي اسمها ندى. فندى جت قالت لي يا مريم احنا عايزين ننزل النهاردة نخرج، والصراحة إن أنا ما معيش فلوس للخروجة عادي. فقلت لها يا ندى معلش انا مش هقدر اخرج النهارده. فندى زعلت وابتدت ان هي تتكلم معايا بطريقه ما تليقش بيا، ابتدت ان هي تضايقني، تتهمني ان انا ببوظ كل حاجه حلوه، ان انا ما بخليهاش تنبسط، ان انا بمنع اي حاجه لذيذه في الحياه. فبدل ما انا كنت مريم اللي احنا بنخرج مع بعض وبننبسط وبنهاف فان يا ندى سوا، لا احنا ما بقيناش كده، احنا بقينا بنشد مع بعض. وبعد كده ابتديت ان انا اتكلم معاها ان معلش انا مش معايا فلوس ان انا اخرج النهارده، فعديها يا ندى ونخرج يوم تاني اول الشهر. فتروح ندى تمام وخلاص وزعلت، فابعت لها مثلا صورة حاجة، فتروح رد بلايك او ما تردش، وتبتدي تلعب معايا العاب نفسيه انا مش فاهمه هي عايزه ايه. لا هو كده، ده اسمه ابتزاز عاطفي، لان هي واثقه ان انا بحبها وهي واثقه ان انا مش هستغنى عنها. فهي بتبتدي ان هي تاذيني، ان هو مش انتي مش عايزه تخرجي معايا، خلاص روحي بقى شوفي انتي عايزه تعملي ايه في حياتك. تبتدي تاذيني وتضغطني وتحسسني ان انا مقصره في حقها، مع ان ده مش العادي. العادي ان انا عادي ان انا ما اخرجش، العادي ان انا عادي ان انا ما يبقاش معايا فلوس، لكن ازاي انا ما لبيتش احتياجها؟ فبتلعب معايا العاب عقليه عشان تزعجني. فبيبقى حل من الاتنين، يا اما انا اتكلم معاها تاني ان خلاص واحنا تمام كله تمام مشيها يا ندى، وهي ممكن تمشيها بمزاجها وممكن ما تمشيهاش بمزاجها، او ان هي تقرر ان هي مش عايزه تعرفني تاني. في الحالتين انت الكسبانه، لان دي بتستغلك، تستغل حبك. الحب مشاعر قوية جدا، مشاعر حلوة جدا لو اديناها للشخص الصح في الوقت الصح. نظرا ان احنا في سن المراهقة بتبقى المشاعر دي مبالغ فيها قوي عندنا، ما بنعرفش نعمل عليها كنترول. فانا هنا عشان اقولك ازاي تعملي كنترول. ده بالنسبة للاصدقاء. اما بالنسبه للشخص اللي انت مرتبطه بيه، او اللي انت مخطوبه له، او اللي انت بتحبيه، او اللي انت ماشيه معاه من ورا اهلك، فالكلام هنا حاجه تانية خالص. نيجي بقى للنوع التاني اللي هو انت بتحبي شخص، والشخص ده انت بتقدمي له كل حاجه، بتقدمي له وقتك، حبك، كل حاجه كل حاجه عندك. فيبتدي يطلب منك حاجات مش مقبوله بالنسبه لك، زي مثلا ان هو عايز صور ليكي، او ان هو عايز يخرج معاكي، او ان هو عايز يمسك ايدك، وحاجات من ده اكتر واكتر. طيب فاحنا بنيجي نسأل بقى، هل انا يليق بيا اعمل ده؟ هل انا ملكة اميرة ينفع ان انا اعمل ده، واعمل ده في الضلمة، وخايف ان حد يشوفني، وخايف ان انا اتصدح، وخايف ان حاجة تحصل؟ ده ينفع؟ ده يليق بيا؟ لو انت اجابتك انه اه فدي مشكلة،
عايزين نتكلم مع بعض بقى ونحلها. اما لو انت اجابتك كانت لا، فما تعمليش ده عشان انت بتحبيه او عشان انت خايفه ان انت تخسريه. ما تعمليش ده اصلا، لان ببساطه هو مش بيحبك، هو بيستغلك. عارفه لو هو بيحبك هيعمل الحاجه اللي انت عايزاها، واحنا كلنا هدفنا ان احنا نتجوز. فلو الشخص ده طلب منك حاجه انت مش مرتاحه ليها، لازم ان انت ترفضيها وتقولي له انا هبقى مرتاحه لو انت كلمت ماما، هبقى مرتاحه لو انت كلمت بابا، هبقى مرتاحه لو انت جيت اتقدمت، هبقى مرتاحه لو احنا علاقتنا في النور. لكن اي حاجه في الضلمه فهي ما تناسبنيش. لو انت حطيتي قواعد من الاول عمره ما هيقدر يستغل حبك. طول ما انت بتحبي وطول ما انت بتقدمي وطول ما انت بتقدمي بزياده، طول ما انت هتاخدي اقل من ما تستحقي. زي ما احنا قلنا، انت بنت جميله اميره مدلله، ما ينفعش تنزلي للمستوى ده. ليه؟ لان ده مش مستواكي. انا مش بتكلم على المستوى المادي او المستوى الاجتماعي، انا بتكلم عن انتي كبنت ربنا خلقك في البشرية دي متعلمة وبتروحي المدرسة. انا مش بتكلم على الاستحقاقية وانا استاهل وانا ما استاهلش مش عارف ايه، لا، دبانة هتجنني. انا بتكلم عن الحتة بتاعت انا اصلا اميرة. ما ينفعش ان انا اتعامل مع الناس دي، ما ينفعش ان انا اقل من نفسي، ما ينفعش ان انا اجرح نفسي، ما ينفعش ان انا اجي على نفسي عشانه، ما ينفعش اعمل حاجه انا مش مرتاحه فيها عشان هو عايز كده. هو عايز حاجه مش كويسه، هو عايز ينبسط بحاجه مش ملكه، بحاجه مش بتاعته، ولا عايز يتجوز ولا عايز يربط نفسه بعلاقه جواز ولا يلزمه. هو عايز يتسلى ويسيبك ويروح يتسلم مع واحده تانية، وانت بقى قلبك يتكسر، قلبك يتجرح، مش عارف ايه، بعد كده تبقي توكسيك، بعد كده تجرحي انت الناس. مش مهم انت خالص بالنسبه له. فعشان انت ما تقعيش في الفخ ده، انت من البدايه تتعاملي ان انت اميره. هل في اميره بتكلم ولد من ورا باباها؟ هل في اميره بتبعت صورها لولد من ورا اهلها او بتبعت صورها اصلا؟ هل في اميره بتسمح لولد ماشي في الشارع يمسك ايديها؟ اعرفي قيمه نفسك. انا ما قلتش ان انت ما تحبيش يا ستي، لا، حبي وانبسطي واستمتعي بحياتك، بس برولز، بقواعد، بقوانين لازم تحطيها، تبقي عارفه انت ماشيه فين، رايحه فين، جايه منين. جه استغلك قالك انا عايز حاجه كده حاجه كده، انت حاسه ان هي ما تليقش بيكي، لا، قولي لا. قالك لا ليه وانا بحبك وانا وطلع الملاك البريء اللي في القصه، قولي له دي حاجه ما تناسبنيش، كلم ماما واطلب منها هي، ولو هي وافقت انا موافقه. بس مشاعرك حاجه غاليه جدا، انا ما بقولكيش تحافظي عليها كانها ازاز. يا ستي حبي وتحبي وتجرحي، واعرفي ان الناس اشكال والوان، وان في المعفن وفي النظيف. جربي، انا ما قلتش ما تجربيش، انا مش حبساكي جوه ازازه، بس انا بقولك انك لما تتعاملي اتعاملي بشوكه وسكينه. خليكي انت الاميره اللي في الموضوع، خليكي انت ملكه طول الوقت، واي حاجه واي موقف شوفي دي قيمتي ولا مش قيمتي. مش قيمتي خلاص. ما تخليش حد في الدنيا يعرضك للابتزاز العاطفي، ايا كان هو مين، ايا كان هو مين، لو ماما وبابا، لو اخواتك، لو عيلتك، لو صحابك، لو حبيبك. ما تتعرضيش للابتزاز العاطفي. حافظي على سلامك النفسي، دي اول خطوه ان انت تحافظي على سلامك النفسي. بس كده، ده كان الفيديو بتاع النهارده. في حاجتين انا عايزه اتكلم معاكي فيهم. اول حاجه، لو سمحتي انك تحافظي على قلبك وعلى مشاعرك وعلى نفسك وعلى حياتك. ده هدفي من القناه دي، ويا رب الفيديو ده يفيد اكبر قدر من البنات. تاني حاجه انا طالباها منك، انك لو انت عندك مشكله حقيقيه ومش عارفه تلاقي حل، لو سمحتي ابعتها لي تحت في التعليقات، ويبقى افضل لو في التعليقات عشان اشوفها. فممكن تبعتها لي، وانا باذن الله هعمل اسال مريم فقره، ونبتدي ان احنا ننزل فيها الاسئله اللي انتوا بتبعتوها، طبعا من غير اسم ومن غير اي حاجه، وهجاوب على السؤال اللي انت هتقوليه. وكمان هيبقى في بنات بتشاركنا في التعليقات تقول اذا كان ردي ده يناسب ولا لا، ولو انت كمان عندك رد على السؤال اللي انا قلته فبرضه هنقدر ان احنا نساعد بعض. فان شاء الله هيبقى في الفقره بتاعت اسال مريم دي. فاتمنى ان انتوا كلكم لو عندكم اي مشكله بتفكروا فيها تكتبوها لي تحت في التعليقات، وانا باذن الله هعمل السلسله دي قريب. وبس كده، انا مبسوطه جدا ان انا شفتكم النهارده، واخيرا شكرا على وقتكم. باي باي.